بصوا على الأخين وشوفوا هيقدموا إيه لله. بصوا على المذبحين. المذبح كان عبارة عن منبر عالي بيبقى غالباً معمول من الحجارة أو التراب، وكان المذبح مكان للموت. المذبح كان بيشيل الذبيحة بين السماء والأرض، بين الله والإنسان. أي حاجة تتحط على المذبح كان لازم تتحرق بالنار. ومع إن الله دايماً عادل، إلا إنه عايز يبين رحمته. إزاي هيعمل الحاجتين في وقت واحد؟ إزاي هيعاقب الخطية من غير ما يعاقب الخاطي؟ بعد وقت طويل من زمن قايين وهابيل، قال الله للنبي موسى: لأن نفس الجسد هي في الدم، فأنا أعطيتكم إياه على المذبح للتكفير عن نفوسكم، لأن الدم يكفر عن النفس. ويضع يده على رأس المحرقة فيرضى عليه للتكفير عنه. إيه معنى الكفارة؟ الكفارة هي دفع الفدية اللازمة عشان الخطايا تتستر وتتطهر وتتغفر. وقت العهد القديم الله قال للناس إنه هيقبل سفك دم الخرفان والكباش والجديان والتيران والحمام للتكفير عن خطاياهم، بشرط إنه ما يكونش فيهم عيب. الدم ده هيكفر عن الخطايا، بس مش للأبد، لكن لغاية لما الله يدبر الذبيح الكامل اللي يدفع الثمن الحقيقي للي بيطالب بيه قانون الخطية والموت. بصوا دلوقتي لقايين واللي هيقدمه لله. يا سلام على حلاوة الفاكهة والخضار، شكله تعب كتير عشان يحضر التقدمة دي، لكنها ما كانتش تنفع تكفر عن خطاياه لأنها من غير دم. مفيش موت هيندفع تمن للخطية. طيب شوفوا هابيل وتقدمته، قد إيه ده مشهد حزين. الخروف الصغير مربوط وهيتذبح. شايفين هابيل بيحط إيده على رأس الخروف؟ ولأن هابيل صدق خطة الله، فالله أخذ كل خطايا هابيل وحطها على الخروف. وآدي هابيل بيشكر الله لأنه بالرغم من أنه يستحق عقوبة الموت، لكن الله قبل دم الخروف عشان يكفر عن خطاياه. وقانون الله بيحكم على الخطاة بالموت، لكن الله بعدله ورحمته رضي بموت خروف بدل الخاطي. والقانون ده اللي الله سماه شريعة ذبيحة الخطية. شريعة ذبيحة الخطية حررت هابيل من قانون الخطية والموت. لكن إيه أخبار قايين؟